سيد علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه أيال ويدي كيف كان حبكم لرسول الله صلى الله عليه وسلم نبي محمد جعل كاجعليديني قابك أيو أها بل ناصوره أو مركز ناشق وحجر كان والله أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظمأ والله وحو أها نبي محمد صلى الله عليه وسلم مد آنو كجعلناهي هانتida yada ubadkayaga waalidkayaga hooyooyinkayo iyo biyaha qabow ee iyada oo la ooman yahay lacabo wuxuu ku xigsiiyay Sayyid Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu maalintii uu nabiga ku yiri sallallahu alayhi wa sallam hijrada nabi Muhammad oo aan ku raaco markuu nabigu ka yeelay waa kii ooyay Sayyid Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu farahan bi rasuulillahi wa mahabbatan li suhbati li rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam iyada oo hada hijradaasi ay ahayd akhdaru hijratin wa akhdaru safarin في تاريخ سفر كي وخطرته يدبعته بدنا إسبيمين تو إيكا تاريخ ده وأها أفر بقول يتبن كيلومتر مركزي لسعون أيو أو لراع أيو تكله لنا والبلغار هادين أيو روح كوكيلا نلل أما جيري كسوش يجا أما كوكيلنا بقول ليه فوقيلا مركزي لا تلمامي الله بلن قاضي هو عائشة وحيتري فوالله ما شعرت قبل ذلك اليوم أن أحدا يبكي من الفرح حتى رأيت أبا بكر يومئذ والله بان كدارتي مالين تاكهر ما اندرين سنين إن فرحد أوجد للأويو إلى أن كأركي آبهي أو مالين تا فرحد أوجد للأويو هجرة خطرتا بدن لي أيا هدنا نبقى إنو أراعو أوجد للأويو وكفر حسيهي محبة النبي صلى الله عليه وسلم oo meel dheer ka gaadhay awgeed حبب إلي من دنياكم ثلاث كلكم نبي يري النساء والطيب وجعلت قرة عيني في صلاتنا سيد أبو بكر وحيري وأنا يا رسول الله حبب إلي من الدنيا أنا الرسول كي الله الدنيا ده صدح شيء بالي جعل سيي النظر إلى وجهك وجهك شرفت بدن إن إيجو وجمع المال للإنفاق عليك يا إن حول أوروريو أن حول إسكو كانوا سيان أديك كوجو بحيو كوجو هيليو كوسيو كوجو قرب استاجو يا والتوسل بقرابتك قرابة هذا إن كوجو صور دوادو نبي محمد صلى الله عليه وسلم أو حريرنتا يا جعيلك